مرة معايا الخاوي الله يرحمه، الخاوي راجل شاعر طبعا، وجايين انا وهو من مدني ماشيين بالظبط، لكن قابلنا لنا قرية كذي، ارجلنا بنتين واقفات، ارجلنا بنتين واقفات لابسات الاسود ده. بعدين النقاب. النقاب هاي. قام وقف لي، قال لي قف لي، قلت له قف لي شيلي معانا يمكن ما شال. بعد ما شالي فين واحدة مركبها لفراش، والثانية إيدها دي فيها لصقة كده، كان من حراق ولا شنو ما بعرف. هسه قمت قلت له، قال لي بس ما تقدمنا كثير يا زول، والله كم متر. طبعا الزول ذاك شاعر وبيغني في اللحظة. غناي الله يرحمه. إيه. قال له الله يبعدك يا الأسود محل ما جيت، منعني أشوف لي فما كله عسل وصبيت، أقول كفارة ليديك يا السوميت شرك فوق بنات الدقة والفرتيت. يا أنا طبعا سلام. فهمت الغنوة وسكت. بعد شوية قالت له كفر الله سيئاتك. أنا قلت لها يا بنتي أنت فهمت الغنوة؟ قالت لي فهمتها. قلت لها الزول ده طلبه كثير. قالت لي قال الله يبعدك الأسود محل ما جيت، ده اللباسنا اللي لابسينه ده وكذا وهناك. وقام انكشف عن النقاب، المسألة ثانية بقت الغنوة يعني بقت غنوة سمحة. يا سلام.